شيل هاي الطبقة الفوق. جزاك الله خير. شيلها رحم الله والديك. الله يرحم سيد محمد الصدر. جزاك الله خير، شيلها عين. بعد هاي الطبقة، طلع الطبقة الثانية. الهم؟ اي والله جزاكم الله خير. نوضع ايدنا عليهن بها جروح يعني. احسنتم جزاك الله خير. الله اكبر. حط الثالثة لابو يعني على القدر؟ اي لا اللي هذا اللي قاعد يم العمود وفايق، لان ذول محتاجين. اي والله جزاك الله خير. يلا خاف عيب منه شيخ. لا هو محتاج، انا اعرفه وضعيته محتاج جدا، يعني مو هيك. من هو؟ لا هو نفسه. يلا هاي ثلاثة بعد وحدة. أنا لو ما متيقن منه محتاج ما أعطي، هاي أمانة. أعرف الوضع بير وغطاه، بس ما يحكي. ذكرته يا الله. هاي أربع طبقات عيني أخذته، ذني ثلاثة وهاي الرابعة. ها اي شلون؟ جزاك الله خير. أخذ هاي سحوركم. هذا جوه؟ اي هذا سحوركم جزاك الله. هذا مال كم نفر؟ هاي مال العائلة. مال العائلة. يلا اقرأ الفاتحة لأموات المتبرع عيني. أبو محمد. أبو سمية. هذا لا مو هذا، مو هذا، الجوه. ايه الجوه عيني. ايه اقرأ الفاتحة لأموات المتبرع. أبو سمية. اي جزاك الله خير. يلا جزاكم الله خير.